هاوليك وين رانا حباباتي اليوم؟ كما راكم تشوفوا هاوليك رانا في زنيقة العرايس، هاوليك القواس تاع زنيقة العرايس. من هذه الجهة كما راكم تشوفوا الحالة راهي زاهية ما شاء الله. شوفوا من هذه الجهة راهو جامع كتشاوة، كي تكونوا طالعين ساحة شهداء الجزائر العاصمة bien sûr، كي تكونوا طالعين جامع كتشاوة يجوكم القواس هذوما تاع الجهة اليمنى والقواس على الجهة اليسرى. هنا رانا قدام محل نور على نور، محل رقم 20. دوك تشوفوا معايا كامل واش كاين. ها وليك حباباتي، شوفوا واش راح نشوفوا اليوم. هذا محل جديد ينضم الينا في القناة ان شاء الله، محل صبرينال، محل رقم 20. كما قلت لكم كي تكونوا طالعين من جامع كتشاوة القواس اللي يجوكم على يدكم اليسرى. ها وليك راهو juste البنات، راهو juste à côté محلات نور على نور. ها محل نور على نور راهو juste في جنبه، محل رقم 20. اقعدوا معايا دوك تشوفوا كامل واش كاين داخل مع التخفيضات وكل شيء. ولكن نبداو بسم الله على بركة الله. اول مرة البنات نصور لكم في هذا المحل، محل ما شاء الله. دوك تشوفوا بعينيكم السلع هي تهضر على نفسها. شوفوا البنات، تعرفوا كيفاش نديروا، نولي ساعة ساعة. هاد الايامات انتظروني بزاف العرايس اللي راهم يبعثوا لي، كما راهو قريب كما نقولوا افتتاح موسم الاعراس. على كل حال راهو على طول العام دوكا ولا ماشي كما زمان غير في الصيف. بزاف العرايس اللي بعثوا لي يا خديجة يا خديجة بعتي لنا وورينا هكذا حاجة بطبعك. وتعرفوا البنات كيكونوا جاهزوا مساكن يحبوا حاجة بالطبع والشان. اقعدوا معايا دوك تشوفوا كامل واش كاين في هذا المحل. قلت لكم هاد الايامات ان شاء الله حنحط لكم des petites vidéos هكذا 7 دقائق 8 دقائق، نوري لكم هكذا كل حاجة les articles، نوريكم بالطبع كيما مالفين معايا. تبعوا معايا كامل واش كاين، يعني من الدار تقدري تخيري وتبعتي اي واحد يروح يجيب لك. للاسف البنات التوصيل ما كاش، ولكن الحاجة المليحه انه الحانوت هذايا راهو في ساحة شهداء، يعني في متناول الجميع كما نقولوا. ما تقدريش تجي انتيا، تقدري تبعتي اي واحد ويجي يدي لك. دوك نبداو نشوفوا واش كاين. نبداو شوفوا، نبداو منا حباباتي. un couvre-lit حاجة بالطبع والشان. شوفي كيما راكي تشوفي فيه هنايا. هاوليك البنات ما ماشي ليكم اللي تعرف اي وحده رايحة عروسه، ولا وحده رايحة تجيب عروسه، ولا وحده راهي تجهز، ولا بعثوا لها la vidéo. معليش كما نقولوا الدال على الخير كفاعله، هكذا لعل وعسى ندو دعاوي الخير. هاوليك حباباتي هذا راهو فيه les couleurs، ودوك نقول لكم السومه ديالو، يعني ربي يبارك. même تحبي ديريه cadeau. شوفوا هاوليك بالفاليزه ديالو كما يقولوا، بالكرتونه ديالو، ربي يبارك، يعني ب l'emballage ديالو تديه ما تحشميش به. شوفوا شفتوا كيفاش تجي هكذايا وتتنغلق بالطبع والشان، وفيه الالوان، فيه هذا ال rose وفيه الباج الله اعلم كما قال لي، وفيه le gris. هذا دار 680، دار 680 الف برك يا البنات. هاوليك كيما راهو هنايا. هاوليك انا على كل حال دوك نزيد نسيي كيفاش نخلي لكم هنايا رقم الهاتف، ونشوف الا عندهم تاني فيسبوك كيف كيف نزيد نخلي لكم كامل وين تكونتاكتيوهم. قلت لكم للاسف التوصيل ما كاش للولايات، الله غالب يا حبيباتي. هذه هي، بعتوا شكون يشري لكم. لاي استفسار تواصلوا معاهم في الرقم اللي راهو محطوط هنايا. دوك نزيد نوري لكم تاني موديل. شوفوا معايا اللي ما شراش يتنزه ويشلل عويناتو هكذا البنات، ماشي مشروط. شوفي ويكونوا عندك دريهمات انت تاني فرحي روحك، ما لازمش تكوني عروسه باش تشري. هاني نقول لكم راني نشجع فيكم، دوك يجوني يا رجالكم يا البنات. شوفوا ربي يبارك، شوفوا المخدة ديالو كيفاش جاية. هاوليك هنايا شوفوا على كل حال، شوفوا هاوليك يجي نفس الموديل هكذا اللي راهو في الكرتونه، نفس الشيء. الا ماشي ليك وحبيتي ديريه cadeau كيف كيف، هاوليك بالكرتونه ديالو ب l'emballage، حاجة بالطبع والشان وما تحشميش كي ديريها cadeau. شوفوا هاوليك شيعه وشبعه كما يقولوا. هذا اللون ديالو ابيض، وكاين الله اعلم ثاني في ال rose وفي ال beige. voilà كيف كيف البنات 680 الف فقط، يعني وانتي ديتي cadeau بالطبع والشان. ننتقل الان حبوباتي في هذا الفيديو. قلت لكم chaque vidéo نحط لكم فيها شوية شوية باش تعرفوا كامل واش راهو يبيع هكذا الزينات. شوفي وانت قاعدة في دويرتك، الله الله عليك، اتاي ولا قهوة وراكي مع خديجة تتفرجي. شوفوا عنده هذوما les coffrets، قولوا لي هذوما خديجة واش يديروا فيهم؟ هذوما وانت عروسه ولا انت يا راكي تجهزي لوليدك ولا راكو رايحين تدوا لعروستكم. هذوما شوفوا كاين هكذا، دوك يجي قلنا شحال السومه. شوفوا هكذا تدي فيه واش حبيتي، تعمريه شيعه وشبعه، تديه لعروستك ولا العروسة تدي فيه جهازها. هذا يا شحال دار؟ 300. هذا دار 300,000. فيه الالوان. D'accord، فيه l'argenté، فيه ال doré. هامليك شفتو، هامليك. وهذاك الكبير هاوليك اللي راهو تحته فيه deux pièces، دار 680,000. كيف كيف فيه ال doré وفيه l'argenté. Voilà 680، فيه deux pièces، فيه الكبير وفيه الصغير. التبوقه حباباتي، شوفوا كاين هكذا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شوف هكذا تقدري تدي فيهم par exemple les produits تاعك ولا هكذا، voilà، ولا تدي لعروستك، ما على باليش انا كيفاه. فيهم الالوان هادو تاني. فيهم. هاوليك، ها شوف فيهم الكبار فيهم الصغار. شحال داروا هادو؟ 150، 170. 150 هكذا وهكذا 170. الله يبارك. هادو ما تاع 3 pièces شحال داروا؟ 250. هادو ما 250 الف les 3 pièces. الله يبارك. شوف يجوا فيه 3 pièces هكذا، واحد تدي فيه les produits، واحد تدي فيه الروايح، واحد تدي فيه كما حبيتي. و bien sûr الالوان تتغير. وكاين تاني ال coffre هكذا تاع الصداق. بالنسبة للبنات اللي ما يعرفوش، انا تاني راني نتعلم معاكم. شوفوا معايا، هذا يجي فيه واحد الجهة هذه وين يحطوا الدريهمات البنات، وين يحطوا الدراهم كي يدفعوا الصداق هكذا. مثلا خطبتي لوليدك وما تعرفيش، معليش انا قاعد نتعلمو. ومنا تحطي لها مصحف هكذا، ومن هذا الجهة تحطي دراهم واش دفعتو فيها هاك، شفتوا. وتقدروا bien sûr تقدروا ديروا كل وحده على حسب المخيله تاعها، تقدروا ديروا فيهم واش حبيتو. هنا يعني كمجرد فكرة. كاين تاني هكذا. ايه هذا تاع صداق شحال؟ راه 100,000. هذا 100,000 ما شاء الله. وكاين هكذا، هذا تحبي تديه معمر ولا فارغ؟ معمر باش يا خديجة، معمر بالسريبتات. دوك نقول لكم شحال السومه معمر وشحال السومه فارغ. هاوليك عندي هنايا في ال rose، كاين تاني هكذا في البيج، كاين في ال gris، فيهم الالوان. هاوليك شحال داروا هادوما؟ المعمر والفارغ. معمر 100,000 وفارغ 50,000. Très bien. Donc فارغ 50,000 فقط، ومعمر بالسريبتات 100,000. Voilà. واش نزيد نوري لكم البنات؟ شوفوا دوك نزيدوا شوية باش ما نطولش عليكم وباش تكون la vidéo تاني خفيفة ظريفة. وهاد الايام تاني انتظروني باش نزيد نكمل لكم تشوفوا كامل les articles الموجودين. المهم نزيد نوري لكم هكذا les couvre-lits هادوما يجوا حاجة خفيفة. هادوما الثاني افكار كادوات، قلت لكم غير وجدوا القفات تاع دراهم الناس راهم جايين. شوفوا معايا ما شاء الله تبارك الرحمن، قلت لكم عنده سلعه وروحوا تشوفوا بعينيكم، يعني ما تقولوش خديجة تقول غير ما شاء الله ما شاء الله. راكم تعرفوني ما نهدرش من الفراغ. شوفوا ربي يبارك، هاوليك كيما راهو مرسوم، يعني يجي le modèle. ها شحال les couleurs فيه؟ Les couleurs toujours voilà blanc beige وال rose البنات. بالنسبة للسعر هذا 680، 680 الف. كاين تاني هكذا، هذا تاني six pièces. شوفوا الرشمه متغيرة ماشي كيف كيف. شوفوا هذا كيفاه يجي وشوفوا هذا كيفاه، ماشي كيف كيف. كي تزيدوا تجوا ان شاء الله تزيدوا تشوفوا خير وخير. Normalement les couleurs disponibles فيهم هادوما toujours ال beige وال blanc وال rose. Voilà نفس السومه 680. لا لا لا. شحال؟ هذا 500. هذا 500. شباب ما شاء الله، هذا غير 500,000 البنات. كاين تاني هاد les modèles جدد، هادو ما دخلوا غير اليوم. هذا تاني في ال moderne، نشوفوا ربي يبارك. شوفوا ما شاء الله نفس الخدمة اللي موجودة في يعني في ال cache تاع le carton. ربي يبارك. هذا شحال pièce فيه؟ 6 pièces toujours. 6 pièces toujours. Voilà الالوان toujours disponibles، الالوان beige و blanc beige وال rose. خلاص ما نزيدش نهضروا، هادو هما. Voilà blanc beige وال rose. السومه تاعو هذا؟ هذاك 1,200,000. 1,200,000 صح، حاجة بالطبع. شوفوا معايا Moderne. Moderne شباب شباب شباب. كي تجوا ان شاء الله تزيدوا تشوفوه. كاين تاني هذا، نزيدو نشوفوا هذايا، اصبروا معايا. نستناو هذا قال لكم الموديل تاع الحوته، نستناو على بالك هذايا كيعطي له le reflet تاع الضو. Voilà شوفوا معايا هاوليك شتا. لا لا، ربي يبارك، عنده سلعه ما شاء الله. هذا شحال دارت السومه تاعو؟ هذاك مليون. هذا دار مليون. Toujours les couleurs disponibles، blanc وال beige وال rose، voilà. بهذا وصلنا الى نهاية الفيديو تاع اليوم البنات. كما راكم تشوفوا هاي فيها déjà 9 دقائق، ربي يبارك. شفنا شوية شويه، قصرنا، تلاقيتكم وتلاقيتوني، ربي يلاقينا في ساعة الخير ان شاء الله. ما تنساوش j'aime la vidéo، انتظروني في هذه الايامات ان شاء الله مع فيديو تكمله لهذا.